جوج بنات في عالم الزهو والنشاط، الشيخه دوكا فاتي اللي طيح عليها اكثر من نايض، والشابة شوشو مولات الحجبان و la taille. الشيخات والسوشيال ميديا قصة حب اللي ما كتساليش. مش شحال هادي الشيخات كانوا الاغلبية فاش كتسولهم كيقول لك حنا شدينا هذا الطريق حيت الحياة صعيبه، ولكن دابا ولاو الشيخات كيمتهنوا هذا ال domaine عن حب. دوكا فاتي اللي سمات راسها دوكا كاختصار لضحى وكوثر اللي هما خواتاتها، واخا دازت عليها في الصغر وكان خاصها تهز مسؤولية اللي كبر منها، الا انهم بعد ما دخلت للتيك توك وتشهرات ولا عجبها ال domaine اكثر، ولقات انه ممكن الشهرة ديالها تدبر ليها على بريكولات ناضجين، وبلاصه ما تبقى تشطح في القياطن وبثمن عادي ولا رخيص، علاش لا تولي تخدم في بلايص ومع ناس راقيين. وعلى عكس فاتي اللي الظروف هي اللي خلاتها تمشي في هذا الطريق، الشابة شوشو القدوة ديالها في الحياة هي الشيخ ماميدو والشابة ورده، وواخا عندها الدبلوم في شي حاجة اللي العلم الله شنو هي، الا انه الاخت المصونه اختارت تعيش بهذه الطريقة بحكم انه عندها الطاقة ديال golden retriever وكتبغي غير تبقى تشطح، وبهذا الحماق ديال فيه التيريري واللي فيها ولاو الناس كيحماقوا عليها وعزازت عندهم، حيت كيقولوا انه هذا النوع هو اللي كيحماقوا عليه الرجال وعندهم السعد مقاد. وكاع البنات ولاو كيقلدوها في الطريقة ديال اللبس ديالها اللي كتعتمد بشكل كبير على الطبعة ديال النمر، واخا هي ما كتلبسوش بزاف، واهم حاجة هي الحجبان اللي طالعين للسما وايلاينر اللي قدو قتلو توروت والحناك حمر. واخا مرة المتابعين ديالها كيطلعوا عليها حيت كيحسوا بها مقاده الحجبان بالسيراج. الحياة الشابة شوشو كدور على الغنى والنشاط واللي ليها، خصوصا وانها كبرت وسط متشياخيت، وداكشي علاش فيها واحد الدودة مجتهدة اللي كتخليها تنوض تشطح بلا ما تحس. فلسفة شوشو في الحياة كتعتمد على اساسيات الواي واي، وداكشي علاش كتسمع الختوريه ديال الراي، ما كاين غير الشاب العجال والشاب شينو والشاب سهام. واخا عندها الصوت ديال الشبيه، شوشو قالت لك نونو كحل عيونو الجزائر عندها الشابة ورده، اذا حتى المغرب خاص تكون عنده الشابة شوشو ويعطيه. ومكثرت ما شوشو مشهورة في عالم الليالي السوداء والحمراء، هاد خونا مؤخرا غيخرج عليها اغنية كيقول فيها البنات رقصي لي كي الشابة شوشو، ومن هنا غنفهموا اصل الترند ديال البنات منين جا، على اساس انه كاع البنات ما عندهمش الزهر مع الرجال، والطريقة الوحيدة اللي كتخلي الراجل يقطع شراوطو على المراة هي الشطح وبيت الناس. انا من هادشي كامل حاجة وحده اللي ضراتني في راسي، واش هاد البلايص فين كتغني وتشطح كاينين في المغرب؟ عارفين انه كاينين البيران وال night clubs، ولكن بلايص خاصين بالواي واي اللي تحلف عليهم كاينين في الجزائر، شي حاجة اللي صراحة جاتني غريبة. اصلا من صغري وانا كبرت وسط بحال كنقولوا كبرنا وسط منتجيات، ديما المقفول، ديما في اسفي، ديما العراسات، هذاك الهيت تيعجبني انا نشد الميكرو نوقف نبدا نغني ونشطح. داكشي علاش كتشوفوا اغلب فيديوهاتي كلهم كنشطح فيهم اكثر ما كنغني. لا انا حمقى كنشطح، كيعجبني نشطح كنشطح، ماشي دايرة زعما باش يجيب ليا شي حاجة، انا كنبغي نسمع المزيكا كنشطح. الواي واي الواي parce que style ديالنا ديال ولاد الوقت ديال دابا. اما التشييخ خص بنادم شوية يكون خاطر في عقله، ما دوك الحركات اللي كندير انا في الواي واي ما كيدارش في الشعبي. التشييخ بوحدها والواي واي بوحدو. الواي واي كيبغي l'ambiance، التشييخ تقدر تغني فيها العيطات تقدري. الواي واي لا، باي طريقه خاصك تكون l'ambiance. انا بعدا ما كنبغيش نغني sentimental في الواي واي parce que ما كيعجبنيش، كنبغي اي حاجة فيها l'ambiance. اما التشييخ خاصها تقاله وخاصها الرزانه.